قلنا كيما c'est le représentant de l'ONEC البابي، قلنا كيما un plaisir de nous voir. أنا فرحان بك جيت السينما، جماعة سمعوا مليح s'il vous plaît. Monsieur قاسم حمد وليد شهيد، مسؤول منظمة الوطنية للشوارع في يوسف. البارح نعرضوا، البارح نسمع spécialement سيدي عماد يقول الأولى، نقول شكرا للناس اللي نظموا، الناس اللي نظموا هذا. الناس اللي نظموا أو المنظمات اللي نظموا هذا التكريم الشهداء، خصوص الشهداء. نقول دخلت اليوم شفت الواقع في المنظمة المجاهدين طاحت، وشفت المنظمين طاحت. مناسبة ما عندهاش دستور. واش نقول انا؟ سيدي نعمان، سيدي نعمان قاعدة تاع الثورة. انا بوخاري، je suis juste à côté de chez vous. سيدي نعمان الثورة او هنا، سيدي نعمان قدمت الخيار تاعها باش الجزائر اليوم رانا حرين. سيدي نعمان كانت قلعة، كانت une base تحكم تتميز تلعب الخدام بوخرفة وروح الدرجة. تاريخ اللي عطاونا ماشي ما قريناهش، عطاونا هادو يا ربنا. سيدي نعمان دارت ومدت اشياء واشياء واشياء. اليوم راه سيدي نعمان شويه، لا لا، لازم تكونوا الاولين. وعلى هذا نفرض عليكم باش المنظمة تاع المجاهدين والمنظمه تاع ابناء الشهداء رفعوا العلامة تاع الجزائر مليح. على الكلام قليل، رانا نكرهوا كل سبت، رانا نكرهوا الشهداء والمجاهدين الموفين رحمهم الله في المتحف الشهيد، في المتحف المجاهد في تيزي، كل سبت نكرهوه، كل مناسبة نكرهوه. احنا الحق ماشي تاع انا مجاهد 18 ans، 18 ans ما كان والو، كانت في بوخاري باش بدأنا. اليوم لا، هذا الجزائر تاع مكان، هذا الجزائر لازم تديروها في راسنا. هذه الجزائر ما عندهاش تدور كاملة. والجزائر تاعنا نقدر نقول لكم الشيء اللي شفت في العالم، اخير بلد في العالم. قال لي كلا المركز، كلا اللي ما عندوش كلا، كل واحد عنده حاجة اللي ما يخص ما والو. على هذا نقول زيد شوية، زيد شوية، والمبادرات كيهاكو زدنا الشعار والقيمة، الشعار والقيمة. علاش؟ الشهيد أنا شفت الحين راهم داخل البرقع على بالكم واش اسمه شفتوا نحينا العباد، نحينا الشهداء داخل البرقع بالثياب تاعهم، الثياب تاعهم مخرجين للبعض. شفنا الشهداء بالبعض زوج بالبنات، شفناهم. شفتوا ما كاش حاجة اخرى. انا اللي نشوف تاع الشباب، والله يا جماعة، والله يا جماعة غادي نفطر بهم، نشرب قهوة بهم، ونتعشى بهم، ونرقد بهم. الشيء هذا انا نقول شكرا لهذا الكلام هذا، شكرا للكلام هذا. ودور في المنظمة تاع المجاهدين، تاع المجاهدين والمواطنين المحبين للوطن هذا. غالي علينا وعنده حاجه jamais تاع jamais تطيح محميه الهيه ومحميه ارضيه. ارضيه كل متر تلقاو قناطر تاع المياه تاع الدم تاع الشباب محميه. اي دوله، اي حاجه تجي تحمى. شكرا.